الكتاب اللي حاول يبرز جماليات الطبيعة الفلسطينية من طيور، من أيضا حشرات برية، فراشات برية، وكمان أزهار. ضحى، طبعا مثل هذه الموروثات النباتية الموجودة في فلسطين أراد المصور أن يوثقها في كتاب، إن كان نباتية أو حيوانية، كأبحاث علمية أيضا. صحيح. تكون موجودة في مثل هذا الكتاب يستفيد منه الطلبة، والآن هو موجود في مكتبات وزارة التربية والتعليم من حيث أن يكون مرجعية بما كتب حول هذه الصور الموثقة في الكتاب. صحيح. مشاهدينا، رح نتحدث أكثر عن هذا الكتاب واللي كان أو أنجزه المصور أحمد عايش. طبعا هذا هو الكتاب. يسعد صباحك أحمد. يسعد صباحكم مع الطيب أزهار فلسطين. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك أحمد. بدنا نحكي عن الكتاب، الفكرة بداية وما يحتويه بحسب منظورك من الصور اللي قدمتها وجمعتها في هذا الكتاب. طبعا الفكرة كانت في الكتاب ومضاد طبيعة فلسطين، كانت فكرة يعني خلينا نقول مدروسة بالعقل بيني وبين الباحث العلمي اللي هو داود الهالي، بوجه له تحية. كانت الفكرة إن التقينا إلكترونيا عن طريق الفيسبوك. بحكي لي أنت عندك صور يعني نادرة ومميزة ودقة عالية، خلينا نوثق هاي الصور وننشرها على مواقع التواصل الاجتماعي. كانت الفكرة يعني جيدة وتقبلنا كثير يعني، ونشرنا على مواقع عربية وعالمية، وفي صور يعني أخذت في مجلات تركية وألمانية نشرت إلي. الفكرة حبيتها أنا، يعني عرفت إن يعني عن جد أنا بمشي إشي صح. وخلينا نحكي عن فلسطين أولا، إنها فلسطين بصغر حجمها الجغرافي لكنها تقع يعني بين أهم 3 قارات في العالم، وامتداد على شط البحر الأبيض المتوسط. أكسبها ميزة، هاي الميزة إنها جوها معتدل شتاء، خلينا نقول يعني نوعا ما معتدل شتاء. معظم الطيور المهاجرة بتهاجر من أوروبا بتيجي فلسطين في الأوقات هاي هربا من الشتاء. طبعا أنا شاهدت كثير طيور مهاجرة وأول مرة يعني بشاهدها، فصرت أوثق الصور. جمعنا الصور تقريبا وبلشنا ننشر في الموضوع. فأنا توجهت لمؤسسات كثيرة بأن حد يتبنى الفكرة، ما حد يتبناها. يوم من الأيام رفعت كتاب لوزير التربية والتعليم الدكتور صبري صيدم، بوجه له الشكر والتحية للأمانة بالصدق. هو الإنسان الوحيد يعني اللي أعطاني دفعة بهالموضوع هذا. حكيت له بدنا نسوي كتاب أو نعمل معرض. حكى لي خلص مش مشكلة، احنا بنسوي كتاب والوزارة بتتكفل في طبيعته. أنت جهز المادة واعطينا إياها واحنا نطبع لك إياها. كانت الفكرة، تواصلت مع الأستاذ داود وبلشنا نشتغل على الموضوع. على فكرة الكتاب هو موسوعة مصغرة بتحكي عن 4 أجزاء: أزهار، طيور، فراشات، حشرات من فلسطين. وثقنا الصورة بالمعلومة، يعني حطينا الصورة باليمين والكتاب الشمال، حتى ونوعية الكتاب والورق يتحمل الضغط، يعني الباحث، الطالب، المصور، الهاوي، اي انسان بيقدر يخضع على الطبيعه معه بدون ما يصير في اي شيء. ركزنا على المواضيع هاي واهتمينا انه ننوع قد ما نقدر ونشمل الاشياء اللي الناس بتشوفها ما بتعرف شيء. واحنا نقلنا الشق الثاني، جمال فلسطين، اللي هو طبيعه فلسطين، اللي هي طبيعه يعني بصراحه من جديد صار فيها اهتمام. انا يعني كثير لما اشوف مصور فلسطيني بيطلع بيحكي عن الطبيعه، كان ما قبل مش موجود عندنا. الكتاب كانت الفكرة هي، قسمناه ل4 فصول وحطينا الصور وحطينا المعلومات. طب بالنسبة للمعلومات تحديدا، كيف تم تجميعها؟ يعني كان معك داود الهالي بتأليف هذا الكتاب، تجميع المعلومات يعني كيف تم؟ من أين المصادر؟ خاصة أنه ما في عندنا مرجعيات للبحث العلمي في النباتات الطبيعية تحديدا في الوطن العربي، فعلى ماذا تم الاستناد؟ الاستناد كان في الأول على معظم دكاترة الجامعات، كانوا في الدول العربية بيهتموا في الموضوع هذا، بترجموا الكتب الأجنبية. وكان الأستاذ داود مطلع جدا على المواضيع هاي، بما أنه يمتلك مثلا مكتبة كتب أجنبية وكانت ترجمها. بالتعاون مع بعض الأساتذة العرب والمراجع الأجنبية قدرنا نترجم، يعني حتى الصور المحطوطة، الاسم الاسم المشهور الموجود في فلسطين مكتوب للزهرة للإشي. نعم. وبما ذلك أرفقنا الاسم العلمي لها حتى يعني الواحد يأخذ المعلومة صحيح.
طيب أحمد عايش، طبعا بما أنه حضرتك مصور في مركز المناهج، خلينا نحكي أكثر عن بداياتك وقديش كمان أخذك وقت لإنجاز هذا الكتاب. طبعا بدايات صعبة، يعني نحكي عن المواهب العربية دائما بتخرج من عنق الزجاجة، وهذا معروف، لأن احنا المؤسسات تفتقر بصراحة للدعم. يعني المؤسسات في مواضيع المواهب، يعني الموهبة هي بتبرز حالها، يعني بس بصراحة أنا يعني لما شفت مثلا نموذج الدكتور صبري صيدم، يعني للأمانة أنا ما توقعت بصراحة هيك. قال لي فيش مشكلة يا أحمد، خلينا نطبع لك كتاب. طبعا كانت البدايه صعبه، بنحكي عن الطبيعه العنصر هو بيتحكم فيك، مش انت بتتحكم فيه. يعني صعب مثلا فراشه الزهره الحشره كيف تتنقل. يعني من خلال الخبره صرت اعرف المواقيت والمواعيد، واتبع الحشرات شو بتتغذى، وين بتروح وين تيجي، موسمها، قدومها، خصوصا الطيور المهاجره. طبعا كانت صعبه، كانت في البدايات صعبه. لما تعرفت على الاستاذ داوود الهالي صار يعطيني معلومه، كنت اول شيء اصور وانشر. لما قال لي خلينا نوثق المعلومه زيها، لما وثقنا بصراحه يعني الناس انبسطت، يعني كثير شريحه من الشعب الفلسطيني والوطن العربي انبسطوا على الموضوع هذا، اننا يعني احنا قدرنا نعمل كتاب لو صغير بدايه للناس اللي بدها تتبعنا وللاجيال، ونحافظ على الموروث الطبيعي اللي موجود في فلسطين. وفعليا يعني الطبيعة الفلسطينية فيها كثير من الأزهار الطبيعية الموجودة بالطبيعة، وإحنا من إحنا صغار يعني بنعرفها وبنشوفها، وفي كم هائل ربما من هذه النباتات، وأيضا الفراشات والحشرات والطيور. بتقديرك ومن متابعتك ومن جمعك لهذا الكتاب، كم وثقت من هذه النباتات، كم وثقت من أيضا الحشرات، الفراشات الفلسطينية والطيور اللي موجودة بفلسطين؟ بصراحة كثير يعني، بس المشكلة عندنا خلينا نقول احتلال. مثلا أنا بدي أروح مثلا في مناطق بتعيش موجودة عندنا هون، بس أنا قدرت أجمل يعني معظم موجودات الأشياء عندنا. مثلا عيون المي مثلا خلينا نقول كان موجود فيها أشياء كثيرة، خصوصا الطيور. وين ما في مثلا مي بتلاقي الحشرات موجودة. حكي بدنا نيجي لموضوع مهم خلينا نحكي فيه، اللي هو موضوع التلوث. يعني معظم الأودية موجودة عندنا ملوثة، بصراحة هذا أثر. الفراشات بصراحة فلسطين غنية جدا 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 بالتنوع الحيوي، وللأمانة أنا يعني من خلال تجربتي معظم الصور كنت أنصدم فيها. يعني معظم الفراشات اللي صورتها هاي الألوان موجودة عندنا، بما أن الواحد بيطلع بروح وبيجي، بس لما بلشت أوثق اكتشفت إنه عن جد فلسطين يعني عندنا مخزون جدا وبدنا نهتم فيه أزود منه. نعم. طيب بما أنه تم توثيق كل هاي النباتات والطيور والحشرات، هل ممكن مثلا نعتمده احنا في المدارس مثلا من ضمن منهج العلوم مثلا المخصص؟ في بعض الصور مثلا عم دخلناهن، يعني انا دخلتن في المنهاج ايش زي هيك. طبعا الفكره انه هذا الكتاب اي طالب بيقدر ياخذه، ويعني احنا خلينا نقول بدنا نحافظ على هي البيئه، نطلع عليه، خاصه انه الصوره مع الكتابه يعني، وهذا يعني سهل على الطالب. طلابنا يعني خلينا نقول مثلا التوسع العمراني قضى على جزء من الطبيعه، الجدار قضى على جزء كثير. ان الطالب بكره يعني بشوف الشغله هاي بصير اسمها برجع مثلا الكتابه موجود في المكتبه، يعني بيقدر اي طالب ياخذه يتعرف عن طبيعه فلسطين من خلال. طبعا كمان احنا نذكر هون بالتفاصيل، يعني هي موجوده الصوره، مكتوب الوصف بالضبط، الموقع الجغرافي وين بتكون هي الزهره او الطيور او الحشرات، وكمان الفترات تواجدها وفتره ازهارها مثلا بالنسبه للازهار. معلومات مهمه. يعني احنا قد ما قدرنا بسطنا المعلومه ووزعناها على فقرات، اللي هو التوزيع. يعني مثلا الطائر حجمه، وزنه، مكان واضح يعني، والتوزيع الجغرافي مثلا مناطق موجوده في فلسطين، البقع الموجوده فيها بنتشر، الزهره مثلا فتره ازهارها، الفراشه فتره طيرانها، فتره مثلا معيشه. هذا التدريج كثير حلو. يعني كمان المعلومات البسيطه هاي يمكن ترسخ في ذهون الطلاب اللي بدهم يشوفوا هذا الكتاب بشكل اسرع واسهل. اكيد يعني احنا بسطنا المعلومه، يعني الكتاب جدا يعني سهل، وبالنسبه للاسامي حطيناه على الاحرف الهجائيه، حتى المعلم الطالب الباحث يقدر بسرعه يرجع للمعلومه. نعم. الاسماء بالنسبه مثلا للازهار، اعتمدتوا الاسماء المتداوله المعروفه يعني بين الناس كما يبدو. يعني مثلا نحكي مثلا شقائق النعمان،
مثلا إبرة العجوز، في أزهار كثيرة، قرن الغزال. وفي يعني مرات الزهرة نفسها بتحمل أكثر من اسم حسب المنطقة. حسب المنطقة. احنا عندنا حسب المنطقة، احنا عطينا الاسم الشائع فلسطينيا والاسم العلمي لها. حلو. طيب الموضوع يعني بما انه هو نشأ من تجربتك الشخصية ومن اندفاعك نحو هذا الموضوع وموهبة كما يبدو بالتصوير وحب لعوامل الطبيعة اللي موجودة عندنا، يعني كم هذا الموضوع احنا بحاجة له بالفعل لتوثيق الحياة البرية الفلسطينية؟ ايش الجهد المطلوب منا بالمرحلة القادمة من اجل استمرار هذا النهج؟ يعني كان هذا على عاتق وزارة التربية والتعليم، ربما نحتاج الى الجمعيات المعنية بالبيئة، الى المتحف الفلسطيني، انه يكون في توحيد لمثل هذه الجهود حتى يكون في توثيق فعلي لهذه الحياة. صحيح. يعني مثلا من خلال تجربتي انا بحكي عن انا كمصور، مثلا تجربتي كانت في الكتاب وكذلك مجموعه الصور اللي امتلكها. يعني خلينا نحكي بدنا نحفظ هذا الارث لاجيال القادمه. يعني احنا بنحكي عن طبيعه فلسطين، يعني الناس مثلا ما بتعرف شو طبيعه، ما بتعرف شو موجود عندنا، ما بتعرف شو المكونات الموجوده عندنا، بس بصدق يعني هي ما الكتاب مثلا نموذج مبسط صغير يعني بعطينا إن شو موجود عندنا، شو إحنا لازم نهتم فيه. طبعا المؤسسات لازم تهتم بالموضوعات، لازم المصورين يتلاقوا الدعم، لازم نعمل معارض على مستوى فلسطين وتطلع للخارج تحمل هاي الصور. يعني هاي الصور تحمل عن طبيعة فلسطين. مثلا خلينا نحكي عن عصفور الشمس الفلسطيني. مثلا هذا الشيء مثلا وثقتها الحكومة وإلها يعني بصراحة شكر كثير إنه صار عندنا زهرة فلسطين السوسنة واللي هو عصفور الشمس الفلسطيني. يعني هاي خطوة باتجاه السليم ان نحن نحافظ على الطبيعة الفلسطينية. نعم، شكرا كثير لك المصور في مركز المناهج في وزارة التربية والتعليم أحمد عايش. يعني بنشكرك على جهودك في إصدار مثل هذا الكتاب وكل التوفيق لك. يسعد صباحك. يسعد صباحك. يسعد صباحك دائما. يرى نتابع في هذا الصباح ونكون